حرق اسعار على هذه المفارش وحتى نفاذ الكميه في ديلكس هوم بولايه نزوه. شوف الاعلان كله. انا لعبتي حرق الاسعار. شوفوا هنا 4 قطع مع بعض في كل مفرش. قل لي بكم؟ 6 ريالات ونص. اول مره يسووها السعر ومشجر. اختار اي لون، الحق ما تلحق. الصدمه هنا المفارش الفندقيه 4 قطع شخص ونص من 22 11 ريال و900. حتى نفاذ كميات معهم، الحق ما تلحق. والمفرش الفندقي الحجم الكبير 14 ريال و900 من اصل 35 ريال. الحق ما تلحق. اهل نزوه واللي قريبين على نزوه، موقع ديلكس هوم بولايه نزوه، منطقه سعال اللي في الصناعيه القديمه، تحصلوهم هني على اليمين. مفارش الأطفال بغيتوهم بالصور، بغيتوهم مشجر، تبدأ الأسعار معاهم من 9 ريالات 900 من أصل 22 ريال. لأول مرة يبيعوا هالسعر ال4 قطع. أيضا هذيل مفارش الأطفال بغيت المشجر بالصور من أصل 24 11 ريال عماني. 4 قطع حتى نفاذ الكمية. المفارش الصيفية كثير موديلات وصلت معاهم، تبدأ الأسعار معاهم من 9 ريالات وانتوا رايحين بالأسعار. اللحافات اللي مطلوبة في السوق وزمن الطيبين موجودة معاهم، تبدأ الأسعار من 800 بيس. الشياب يدوروهن ذيله، وروهم بس هالفيديو. الستاير القطعة الوحدة تبدأ الأسعار معاهم من ريال و500 بيسة. بيبات الستاير اللي تركب فيه الستارة تبدأ الأسعار معاهم من ريالين و500 بيسة. الفوط حتى نفاذ الكمية تبدأ الأسعار من ريال. الحق ما تلحق. المخدات بغيت الفي اي بي وبغيت العاديات تبدأ الأسعار من ريال، وهذيل عليهن حرق أسعار. في الدور الثاني ديلكس هوم، الكرافي، الكراسي، الكبتات، المفارش، الأثاث، كل عليه حرق أسعار. أنا شخصيا أثثت بيتي في صلالة عن طريقتهم. خذيت من معاهم المفارش وتدور على مرشات وفواحات، أقل أسعار معاهم وجودتهم ممتازة. أهل نزوة واللي قريبين على نزوة وصلوا لهم